هذا المكان لا يظهر في أي خريطة سياحية. في شرق تركيا جبل عالي جدا مغلق منذ عشرات السنين. في هذا الجبل تحديدا ظهرت في صور الأقمار الصناعية علامة طويلة مستقيمة لا تشبه أي تشكيل طبيعي، طولها يقارب طول ملعب كرة قدم كامل. العلماء لم يسموها صخرة ولا شق، سموها رسميا تشكيل غير مفسر. المكان نفسه ممنوع الزيارة. وفي الجزء القادم سنريكم لماذا هذا الجبل تحديدا ليس عاديا أبدا.